السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين الكرام، في هذه النشرة التحليلية التي تخص الحالة الجوية بالجزائر، وإليكم التوقعات من يوم السبت 2 جويلية إلى غاية الخميس 7 جويلية. ستعرف البلاد بحول الله أجواء ستكون شديدة الحرارة على أغلب مناطق البلاد، تفوق 34 درجة على السواحل، وكذلك تفوق 40 درجة بالداخل، وتصل محليا ما بين 45 درجة إلى 47 درجة، وحوالي 48 درجة بالجنوب الشرقي، وكذلك ستعرف في نواحي أدرار ما بين 49 و 50 درجة بالجنوب الصحراوي. وابتداء من يوم الاثنين ستعرف البلاد بحول انخفاض طفيف مؤقت للحرارة شمالا، أما بباقي أرجاء البلاد سيبقى الطقس كما هو عليه. وخلال يوم الثلاثاء والأربعاء ارتفاع للحرارة من جديد، وتكون مشابهة ليومي السبت والأحد على كافة أنحاء البلاد. بداية من الخميس 7 جويلي ستعرف البلاد بحول الله انخفاض طفيف في درجة الحرارة، ممكن تكون منعشة يومي عرفة وعيد الأضحى المبارك. كما يتوقع نشاط رعدي بين كل ظهيرة ومساء كل كافة المناطق الداخلية والهضاب العليا والقرب من السواحل أحيانا طيلة هذه الفترة. وإلى هنا تنتهي نشرتنا، نشكركم على حسن المتابعة والإصغاء، ولا تنسوا دائما المقطع باللايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وعيدكم مبارك سعيد خلال الأيام القادمة بحول الله.